بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا إن شاء الله وصلنا exercice 3 في لا série 1 ديال les ondes lumineuses. Alors نبداو بقراءة التمرين رقم 3. On réalise une expérience de diffraction de la lumière par un source laser monochromatique de longueur d'onde dans le vide lambda. On pose à quelques centimètres de la source un fil mince de diamètre A. Le fil est distant d'un écran de 5,54 mètres. Première partie, on éclaire le fil par le laser et on observe des taches de diffraction. La largeur de la tache centrale est L. Première question, la diffraction est-elle observée sur l'axe X' ou bien Y'. اذا غادي نبداو بالسؤال الاول، واش هاد لا ديفراكسيون غادي يكون عندنا يعني افقيا ولا عموديا؟ حنا كنلاحظوا بان لو فيل مانس هو عمودي، دونك لا ديفراكسيون غادي يكون العكس ديالها، غيكون في لاكس اكس بريم، يعني غادي يكون عندنا في افقي. الو غادي نبداو بكيستيون 1. La diffraction observée sur l'axe x prime. يعني دائما ملي تيكون عندنا الشيق اولا لو فيل، دائما ملي تيكون عندنا افقي، يعني افقي تيكون عندنا لا ديفراكسيون، يعني داك ظاهره الحيود البقع الضوئيه والمظلمات يكونوا عندنا العكس ديال الشيق. الا كان افقي راهما غيكونوا عموديا، الا كانوا عموديا، الا كان الشيق عمودي فان دائره الحيود غادي تكون افقي. دائما تيكونوا متعاكسين. دونك هذا هو السؤال الاول، لاكس اكس بريم. Deuxième question, quelle est la nature de la lumière mise en évidence par la diffraction؟ يعني هنايا شنو هي الطبيعة ديال هذا الضوء هذا؟ دونك نكتبوا la nature de la lumière. La nature de la lumière غادي يكون موجي، يعني نقولوا ondulatoire en évidence par la diffraction et caractère ondulatoire. غادي نكتبو غير et ondulatoire. دونك هذه هي الطبيعة ديال الضوء، طبيعة موجية. Troisième question, expliquer en utilisant un schéma les cas angulaires θ et la largeur de la tâche centrale L et le diamètre D entre le fil et l'écran. إذا هنايا غادي نستعمل واحد الشيما باش نبينو هاد تيتا، لونغل تيتا. ولكن قبل ما نرسمو الشيما، اول حاجه غادي نعطيو واحد ديفينيسيون على التيتا. اشنا هي تيتا؟ هي لونغل سلوكيل يو هي الزاويه فاش كنشوفو لاطاج سونترال de diffraction depuis la fonte ou bien le fil. حنا عندنا لو فيل مانس. دونك هذا هو الديفينيسيون ديال تيتا. الوغ باش نبينو العلاقه ديالها بين تيتا و ال و دي غادي نرسمو واحد لو شيما. غادي نديرو دابخي لو شيما، دابخي سو شيما. اذا غادي نرسمو واحد الشيما كيوضح لينا هاد التيتا هادي. يكون عندنا لا تاج سونتراليه هادي، لا لونغور ديالها هو ال، وعندنا هاد لوغايون اللي تيدوز في الوسط ديالها مع هذا اللي كيدوز في الطرف ديالها كيكون لينا الزاويه تيتا. وعندنا هاد المسافه هادي كنسميوها دي. الوغ دابخي سو شيما قلنا طونجونت دو تيتا ايكال، طونجونت ديال تيتا هي المقابل على المحاذي. المقابل هنا هو ال على 2،
والمحاذي هو دي. الوغ طونجون تيتا شنو يكون؟ هو ال على جوج دي. دونك هذا هو التعبير المطلوب. غادي نديرو كيستيون 4. exprimer la largeur L en fonction de A et D et lambda on prend que tangente θ égale à θ. دونك هنايا غادي نقلبو على ليكسبرسيون ديال L اشنو كيساوي. قلنا طونجونت ديال تيتا كيساوي تيتا، وديجا لقينا واحد التعبير ديالو غيكون هو ال على جوج دي. دونك كما درنا في الفيديو الاول، دونك تيتا كيساوي ال على جوج دي، وكنعرفوا ان اي اون تيتا ايكال لامدا على ا. الوغ يعني من هاد العلاقه هادي وهادي غادي نستنتجو بان ال على جوج دي كيساوي لامدا على ا، سيتادير ان ال كيساوي جوج لامدا دي على ا. دونك هذا هو التعبير المطلوب. Alors on passe à la deuxième partie, l'exercice 3. On utilise des fils de différents diamètres et on mesure la largeur L de la tache centrale pour chaque fil. Et on trace le diamètre de la figure 2 qui représente la variation de L en fonction de A1 sur A. Première question, déterminer la longueur d'onde lambda. Est-ce qu'il appartient à le domaine visible, oui ou non? إذا هنايا غادي نلقاو التعبير ديال لامدا أولا، وغادي نحسبو القيمة ديال لامدا، وغادي نشوفو واش كينتمي للمجال المرئي اللي شفنا. المجال المرئي قلنا هو 400 نانومتر و 800 نانومتر. إذا غادي نبداو أول حاجة غنقلبو على التعبير ديال لامدا. لامدا هنايا عندنا العلاقة تفداش، ولكن هنا ما خدامينش لينا لأن عطاو لينا واحد الميبيان. ألوغ كما كتلاحظوا معايا في هاد الميبيان هذا أن هاد المستقيم كيمر في الأصل ديال المعلم، يعني هو عبارة عن دالة خطية. كما شفتوا في الرياضيات أن الدالة الخطية تتكتب على هذا الشكل f de x égale ax، وهاد هذا هو المعامل الموجه لو كوفيسيون ديريكتور. عندنا x هو اللي تيكون في الأفاصيل، وعندنا f هو اللي تيكون في الأراتب. ألوغ غادي نقارنوا هاد العلاقة مع هاد الشكل اللي عندنا حنايا. ألوغ عندنا لا courbe L en fonction de 1 sur A est une droite qui passe par l'origine. Alors on en déduit l'équation suivante. هاد ليكواسيون غادي نقارنوها مع هادي. حنا شنو عندنا في محور الآرتب؟ عندنا L. alors L est égal K fois 1 sur A. وحنا كنعرفوا بأن on a d'après les questions précédentes on a L égale 2 lambda fois D fois 1 sur A. هذا كيعني أن K donc كيعني بأن هاد لو كوفيسيون K est égal 2 lambda fois D هو معامل لو كوفيسيون directeur de la droite اللي عندنا. دونك غادي نحاولوا نخرجوا هاد لو كوفيسيون دوت. هذا هو جوج لامدا على دي. كيفاش كنحسبوا؟ الوغ جوج لامدا دي غادي نحسبوا بهاد الطريقه هادي كما كتشوفوا، ولا كما كتحسبوا لو كوفيسيون ديريكتور اللي عندكم في الداله الخطيه اللي شفتوا في الرياضيات. دونك غادي ناخذ جوج ديال النقاط من هاد الميبيان، غادي ناخذوا هادي 28 4 وناخذوا 0 0. تقدروا تاخذوا اي نقطه راه غادي تلقاو نفس النتيجه. دونك غناخذوا 28 والافاصيل ديالو 4 وناخذوا 0 0. هنا بلا ما نحولوا غادي نخرج لينا 7 مليمتر او كاري، حيت عندنا هنايا مليمتر موانزان، هنا يكون عندنا مليمتر، دونك غيكون عندنا مليمتر او كاري. اذا غادي نخرجوا هاد لامدا. الوغ لامدا كيساوي 7
مقسومة على جوج فوا دي اللي هو كيساوي 7. هاد مليمتر وكاع باش نحولوها للمليمتر غنضربوها باش نحولوها للمتر غنضربوها في 10 أس ناقص 6 مقسومة على جوج. بالنسبة لدي عطاولنا هي 5,54. دونك غادي نديرو كالكول غادي نلقاو 6,317 فوا 10 بليسونس موان 7 متر. غادي نحولوها للنانومتر غنضربوها في 10 أس 9 غادي نلقاو هي 631,7 نانومتر. دونك هذه هي القيمة. عندنا لو دومين فيزيبل هو عندنا 631,7 appartient à 400 nanomètres et 800 nanomètres. دونك عندنا بأنه كينتمي الوغ هاد لا لوميير اللي عندنا غيكون فيزيبل. علاش؟ لأنه راه كينتمي للدومين دو لا دومين فيزيبل. غادي نمشيو لديرنيير كيستيون. السؤال الثاني كيقول لنا on répète la même expérience et on remplace le fil par un cheveu de diamètre D. La mesure de la tâche centrale a donné la valeur L égale 42 mm. déterminer D. هاد الحالة هادي دنخلينا نفس التجربة ولكن شنو غيرنا لو فيل بواحد الشعرة. دونك غيكون عندنا هنايا حنا كنعرفو بأن ال كيساوي جوج دي على لامدا جوج دي فوا لامدا على ا. هذا كيعني ان ال فوا ا راه كيساوي جوج دي على لامدا. هنايا دي غيبقى ثابت وعندنا لامدا يكون ثابت لان ما غيرناش الليزر، بقى لينا دي بالنسبه ليكرو ما حركناش. دونك دي غيبقى ثابت، اللي غيتغير هو ا و ال. دونك هنايا عندنا بلاصه ال عندنا ال بريم مضروبه بلاصه ا عندنا دي. دونك اتيغال 2 دي فوا لامدا، وحنا ديجا لقينا هذا اللي هو كيساوي 7 مليمتر او كاري. الوغ باش نحسبو هذا دي غنديرو دي اتيغال 7 مليمتر غنديفيزيو على ال بريم. ال بريم هو 42 مليمتر. دونك عندنا هنايا 7 عندنا هنا 42 مليمتر. غادي نديرو كالكول غادي نلقاو 0.166 مليمتر. دونك هذا هو دي القيمة ديال دي. وهكا سالينا التمرين رقم 3. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نصحو التمرين رقم 4.